عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنكملو الفيديو ديال PFE، هذا الجزء الثاني ديالو. واليوم غادي ندويو على البي بي تي وعلى لا سوتونس. شنو هو هاد البي بي تي وشنو هي هاد لا سوتونس؟ تقريبا ما كيعطيوكمش الوقت بزاف باش تصايبوها، يعني كيكون عندكم 3 جور حتى ل 4 جور وكتكونوا مشغولين بزاف مع لي زيكزام مع بزاف د الحوايج، يعني ما عندكمش الوقت حتى باش تصيبوه وكتخلعوا منه بزاف. اليوم جيت ندوي لكم عليه وغنبدا معكم بلاباج الاولى وشنو كيكون فيها. الوغ هاد لاباج الاولى كنديرو فيها اللوغو ديال لافاك كيما كنتو تشوفوا. ابري كنديرو الباركور ديالكم، هنا دايره انا ماستر دو ريشيرش دو بيولوجي فوندامونتال اي ابليكي. ابري كديرو لو تيتر اون غران تيتر ويكون كبير. ابري كديرو لاني يونيفرسيتير وكديرو بريزونتي بار سميتك وكنيتك وشكون نتا وسوا البينوم. ولا بغيتو تزيدو حتى لونكادرون شكون هو سي بوسيبل انكم تزيدوها. بالنسبه لهاد لاباج هادي ديرو حاولوا ديروا شي شكل زويون. بالنسبه لي كولور ما تختاروش بزاف لي كولور، حنا بالنسبه لينا حنا يعني هادشي دارونا اوبليغاتوار هما يختاروا لي كولور ديالهم، ماشي حنا اللي اختارينا. كنا نديرو لو روج ونديرو هاد لو بلو. الوغ ابري غادي ندوزو لاباج الثانيه. شنو غادي نديرو فيها؟ لاباج الثانيه هي لوبجيكتيف. شنو هو هاد لوبجيكتيف؟ الوغ لوبجيكتيف هو لا بروبليماتيك ديال لو تيم ديالكم. بوركوا حنا اصلا دايرين هاد لو رابور، علاش دايرينو؟ شنو القضيه اللي كنعالجوها في هاد لو رابور؟ بحال مثلا هنا درنا ديتيرميني لي ديفيرون تيب دو بوليسيون كي بوغ انفلونسي لا كاليتي دي زو. الوغ بحال لي شنو حنا كنناقشوا في هاد لو رابور؟ غالبا هاد لوبجيكتيف كتلقاوه في الانتروديكسيون وكتلقاوه لي غران شابيتر. شنو القضايا اللي كتعالجوهم؟ المهم راه ساهل بزاف. ابري غنمشيو لو بلان. لو بلان كيجيكم صعيب، كتقولوا شنو غادي نديرو. من رابور غتصايب واحد لو بلان صغير وعندك لو طون، يعني انت راه في لا سوتونس عندك واحد لو طون محدد. المهم من بعد غادي ندويو على هادشي. نبقاو في لو بلان كيجيكم صعيب كتلف. بالنسبه لي انا البلان هو اسهل ديرو كنصايبو، خاصة فاش كيكون عندك ان رابور ولا كيكون عندك شي دوكيمون كتاخد منه. الوغ شنو كدير؟ كتمشي لي غران شابيتر اللي عندك سيتو كتاخدهم كتحطهم نيشان الانتروديكسيون. الشابيتر الاولى شنو عندك فيها، الثانيه الثالثه. بلوتو الا كان عندك بليزيور شابيتر كتختار نتا اللي بانتلك مهمه، يعني ما غدير شي حاجه ماشي مهمه عندك في لو رابور وانت ما قادرش تشرحها. هادي ما كيناش، ضروري تكون شي بارتي عندك مهمه وانت فاهمها مزيان كتحطها في لو بلان ديالك. داكوغ صافي. وفي الاخر اون بتيت كونكلوزيون. لانتروديكسيون نجيو لانتروديكسيون كتكون حتى هي شويه صعيبه. الوغ كي غنديرو هاد لانتروديكسيون سي بوسيبل انكم تاخدوها من لانتروديكسيون ديال لو رابور، كديروا ليها واحد بتيت ريزومي وكديروها. كيفاش كتبداو بحال كدويو اون جينيرال على داك لو سيجي ديالكم بهضره خارجيه، اون ميم طون كتخشيو شويه ديال لي شابيتر غير بحال لي شي حاجه سامبل يعني خفيفه ديال لي شابيتر. ولتحت كديروا لي كيسيون اللي كيكونوا عندكم في لانتروديكسيون في الاخر، يعني نفس لي كيسيون تقريبا وعلى حسب نتوما شنو خدمتو في البي بي تي ديالكم. الوغ لانتروديكسيون كلما كانت قصيره كان مزيان. بحال دابا هاد لانتروديكسيون راها شارجي، ما خصهاش تكون بحال هكا، خصها تكون قصيره شي شويه. داكوغ حيت حتى البي بي تي راه كيديو عليه بزاف. بالنسبه لا تاي كنصحكم بشي تاي كبيره تكون باينه واضحه والالوان يكونوا سامبل. الفون ديكرون سي بيان يكون في لو بلون باسكو كيعطي واحد ليكلا لي سامبل و بلوتو كيبان لك
كيبان لك البي بي تي ديالك نقية وزويونة وكتبان، حيت غالبا كدير لا بروجيكسيون في الحيط بيض. دونك الا اختاريتي شي كولور اخر، مثلا اختاريتي الخضر اولا البيستاج اولا شي حاجه، كيبقى يبان داكشي في شي شكل شي شويه بحال ناقص. غادي نوريكم واحد البيبيتي اخرى كتبان زويونه هكا بحال هادي مثلا. هانتوما بحال دابا هاد لانتروديكسيون هادي فريمون انتروديكسيون زوينه. علاش؟ حيت صغيوره او ميم طون وكتلقاوها بحال لي مهم في لا طاي ديالها زوينه انها قصيره، ما يعطيوكش دي رومارك على لانتروديكسيون اللي درتو بحال هادي مثلا صغيره. غنبداو ب شنو قلنا لانتروديكسيون، غنبداو بلي غرون شابيتر. الوغ فاش غادي نبداو بشابيتر الاولى كيفاش غادي نتعاملوا. المهم انا غادي نوريكم بعدا هذه لي ديابو ديالها. شفتوا كيفاش يعني ما كتعملوش لي ديابو، بلوتو كتبقاو تستعملوا غير دي فراز، دي شيما، دي فوتو، سي بون. شفتوا يعني غالبا كتستعملوا شيما دي فراز، يعني ما كتبقاوش ما تكتبوش ان تكست امبوسيبل. غير غيشوف لك كاتب انت واحد لو تكست تماك غيقول لك شارجي، هذا راه شارجي. كيفاش انك دير واحد لو شيما وما يكونش فيها جمل، يكون فيها غير دي مو، يعني بحال كتستعمل دي فيرب او دي مو. بحال عندك انت جمله طويله مثلا عندك باراغراف لو رابور، غتاخد غير لي مو كلي تحطهم وانت غتلاقي داكشي. انت غادي تكتب شنو غادي نقول لكم، كتكتبوا نتوما ديجا كتكتبوا واحد لي فراز كتكونوا كتحفظوهم قبل ما دوز لا سوتونس نتا داير البي بي تي ديالك. مي او ميم طون كيكون عندك نسيت على السميه، ديزولي نسيت على السميه. المهم بحال ورقه الوثائق كتكون كاتب فيها حافظ فيها لي ديابو بحال هكا. انا بغيت غير نوريكم هنا لي ديابو، نرجعوا للاخر. شوف لي ديابو سي سامبل، يعني دي ديابو ماشي غير سامبل، كيجيو زويونين. انا كنصحكم بحال هكذا غتجيبوا نقطه زوينه. جو سور من الاكسبيريونس ديالي انا جو سور انكم غتجيبوا نقطه زوينه الا درتو ان ديابو سامبل وخاوي. غنرجعوا لهداك. المهم من بعد على شابيتر الاولى داكوغ. دونك غادي نبداو غالبا كتبداو بديفينيسيون، حيت كتكون عندك في الشابيتر ضروري كتبداي انك كتعرفي بشي حاجه، كديري لا ديفينيسيون ديالك. كانت عندك داك سميتو لو مو يقدر يديفيني مثلا باغ اون فوتو، سي بوسيبل ديروا لي فوتو زويونين. لو تكست يكون قليل، هذا راه شارجي، الوغ لو تكست يكون قليل. فهمتوا؟ يعني زيدوا صغروا، ماشي ديروا دي فراز. دي فراز راه ما مزيانيش. لي كولور شنو قلنا جوج ما تكتلوش. بالنسبه الكتبه ما تختاروش بزاف ديال، يعني بديتو بوحده كملوا بوحده نفس الحاجه. حاولوا ديروا من الاول ديال بي بي تي حتى الاخر نفس الحاجه. داكوغ، يعني ما تبقاوش مثلا هنا درتو بواحد لاطاي ولهيه درتو بطاي اخرى، او هنا كتبتو مثلا باياش كتبتو بليتاليك اللي هي تكتبو بشي حاجه اخرى. هادي كيبان لا ديفيرونس، وهما في لا سوتونس كيدقوا هكا في هادشي. صافي كتبقاو تكتبو لي بارتي لي مهمين عندك في لي شابيتر. كدوز لا شابيتر الاولى، غنشوفو فينا هي الشابيتر الثانيه. الشابيتر الثانيه حتى هي كدوزو الشابيتر الثاني كتشوفو لي بارتي امبورطون.
حاولوا تركزوا لي بارتي امبورطون ماشي شي بارتي نتا ما فاهمهاش وتحطها، حيت البي بي تي كون على يقين اي حاجه حطها في بي بي تي هو غيمشي لو رابور يقلب عليها و il va voir واش كتبتي داكشي نفسه واش نتا فاهم ولا لا، بلوتو غير يركزلك عليها. الوغ نتا اي حاجه حطيتيها بي بي تي تتكون فاهمها، اي كلمه ولو بسيطه خصك تكون فاهمها. داكوغ المهم كملوا. كنبقاو بحال هكا، تقدروا ديروا دي شيما بحال هكا ساهلين. تصاور انا كينفعوني بزاف حيت كيجيو زوينين و كيسهلوا عليك نتا الشرح. لي طابلو حتى هما زوينين، احسن ما تكتب، حيت لو بروف كيقولك اعمل لي انا طابلو ولا فوتو وانت شرح لي، انا ما بغيتش نقرا الديابو، انا بغيت نشوف فيك انت ونفهم. سينو الا كنت غدير لي الديابو فيه الكتابه وانا غادي نقرا، انت ما عندي بك غرض. tu vois. صافي شابيتر الاخرى، مهم داكشي كيكون بسيط ما عامرش، ركزوا على الالوان، قلنا سامبل، الكتبه تكون نفس الكتبه، نفس لاطاي تقريبا، ماشي ضروري نفس لاطاي، المهم حاولوا ما يكونش واحد الفرق، والالوان ماشي كل ديابو اللون، وبعدوا على داك الغوز وهداك الشيبي وهداك الالوان الفاقعه، حاولوا تكونوا تري سامبل. الوغ لا كونكليزيون حتى هي حاولوا تكون قصيره وكتاخدوها من لو رابور ديالكم وصافي. لا كونكليزيون هي الاخرى. شنو باقي لينا؟ غادي ندويو على لا سوتونس. نهار لا سوتونس كيفاش كدوز وشنو لي بريباراسيون قبل ما دوز هاد لا سوتونس، شنو خصك نتا دير. بالنسبه لهاد الشيء انا كنفضل نتوما كتكونوا بينوم في ليسونس، يعني واحد خادم بارتي وواحد خادم بارتي. الوغ اللي خادم لا بارتي ديالو هو اللي يحفظ هذاك الشيء ديال لا بارتي ديالو في البي بي تي، هو اللي يحفظها وانت خذ لا بارتي ديالك. كوميم كيجيك نتا عندك درايه بداك الشيء هو عنده درايه بداك الشيء، داكوغ. وفاش تمشيو دوزو سي ميو انك دوز نتا اون بارتي نتا الاول وهو الاخر، ما ديروش مثلا نتا شويه وهو شويه ويرجع هو عاوتاني يدير شويه ونتا عاوتاني شويه، فهمتوا؟ هذا كي لي بروف كيقول لك بحال لي ديرونجيتيهم، بحال انهم تبرسطوا معاكم، فهمتي؟ كل شويه واحد كيمشي وكيجي. هذه النقطه مهمه. هذه النقطه الثانيه اللي غندوي لكم عليها هي انها الوقت. انت عندك 15 مينوت كيعطيوك من 10 حتى ل 15، خصك دير البروفا قبل، يعني البروفا قبل ما تمشي لهاد الشيء انت والبينوم ديالك، وشوفوا الوقت اللي غديروا. ما خصكمش ديروا اقل من 10 وما خصكمش ديروا اكثر من 15، سينو نقصوا شي ديابوات، تزيدوا شي حاجه، دويو بشويه دويو ثقيل. المهم الاهم حاجه هو لو طون خصو يكون عندكم يعني بالوقت، ما يمكنش نتوما تفوتوا هذاك الشيء حيت عليه التنقيط. الوغ اول حاجه كيبداو عليها كيقول لك لو ديابو ديالك واش سامبل واش شارجي واش يكونوا هما هادوك، واش ما عندكش دي فوت دوكتوغراف، عندكم تنساو لي فوت مهمين. حاولوا تحيدوا كاع لي فوت. ابري كيقول لك لو طون واش احترمتيه ولا لا، لو طون حتى هو مهم يعني كيديروا عليه. البي بي تي باش تكونوا عارفه بلي غيكون ستريس حيت حنا مدوزين داكشي، كتكون هكا شويه مستريسي خايف اول مره غتكون في وجه لو بروف ديالك، خايف من لي جوري ديالك يكونوا قاصحين، جو سي با كي نوتراك. شنو غادي ندير باش تحس براسك تايق في راسك؟ قبل غادي دير البروفا، قلنا غديروا البروفا مرات بزاف ماشي غير شويه. غتبدا مع راسك مع البيسي ديالك غديرها المره الاولى، غتعاود مع راسك المره الثانيه غديرها غير مع بيسي مع راسك كتعاود. المره الثالثه سيميو الا كانوا عندك دي زامي كانوا لا فامي ديالك مسالين، وقف حداهم ودير لا سوتونس، عند بالك بحال نتا راه غدا غادي دوز يعني حداهم
وقف ودوي، غلطتي المرة الأولى عاود حتى تحس براسك وليتي داكشي هاضمو، الغد فاش غتمشي لا سوتونس ميم عندك نتا هداك الخوف غير غادي تبدا غتحس براسك بلي صافي نتا داكشي ديجا حافظو، يعني صافي تبقى غادي حتى كتسالي، حتى كتقول الوقت داز طاير، وسبحان الله كيدوز الوقت طاير كتقول واش انا كنت خايف من هادشي، كتقول سبحان الله العظيم. داكوغ شنو غادي ندوي على النقطة الرابعة بالنسبة لللباس غالبا كاع الناس كيمشيو كلاس، البنات اللي عمرك الدراري والبنات كيجيو ديفيرون في هذاك لو جور، كلشي لابس داكشي مقاد زويون، يعني داكشي كلاس هكا ماشي اوفر وماشي عاوتاني تجي بحال اللي غادي لافاكيامات عادية، سي ميو انك تكون كلاس شوية وديكشي. غادي ندويو على من بعد لا سوتونس، يعني كيفاش كيدوي لو بروف لي جوري كيفاش كيدخلوا لي كيسيون، كيفاش ممكن يعطيوكم دي كيسيون، كيفاش تقدروا نتوما تجاوبوا على ديك لي كيسيون، المهم نصائح وصافي. من بعد كيبدا لك اول حاجه كيقول لك ميرسي، كيقول لك بلي راه مهم على هاد لا سوتونس هو فرحان وهادي وبرافو ولا سوتونس كانت زوينه، ايوا شويه كيدخلك مي تماك مي غيبدا يقول لك لي فوت اللي درتي، سوا ما قريتيش مزيان، سوا مثلا قلنا كاع لي ديفو اللي دويت لكم عليه راه هما اللي غيقولوا لكم بالضبط، حنا مدوزين ماشي غير سوتونس وحده تبارك الله، مدوزين بزاف ديال لي زيكسبيريونس وهادشي صافي تبارك الله. المهم زعما الحمد لله دوزنا، كنقولوا لكم داكشي اللي دوزنا حنايا وداك لي غومارك اللي قالوا لنا لي بروف ديالنا. المهم خديت على الموضوع تاني. نكملوا، غيبدا معاك شنو هادي ما درتيش هادي ما درتيش، كيمشي للجيرو الاولاني شنو كيقول، كيشدلك لو رابور ديالك وكيبدا بوكوا هاد لي ريفيرونس ما درتيهمش بحال هكا، بوكوا هاد لا فوتو ما مقاداش، بوكوا هاد لا طاي هادي هاد الصفحه ما عجباتوش، مي هادو لي غومارك بساطين يعني ماشي شي حاجه. ابغي كيحل الصفحه تيقول لك هاد لا كيسيون هادي جاوبي عليها سوا انت سوا هو، ماشي ضروري يقول مثلا هاد مول بارتي يقول ليها ولا نتيا، نو كيختار واحد او كيلوح غير السؤال، الا لاح السؤال ما جاوب شي واحد فيكم في الاول ابخي تيقول لك نتا، فهمتي بحال كيوجه لك نتا الهضره. بالنسبه لي كيسيون انا جو تروف كو لاح لك اون كيسيون حاول تجاوب باش ما كان، حاول تجاوب واخا تجاوب خطأ سي با غراف، حيت نتا اون فوا كتبدا غير كتجاوب هو كيجاوبك نيشان كيعطيك لا ريبونس بطريقه، يعني كيعطيك لا ريبونس هو كيبغي غير يدوي معاك غير يهضرك زعما، ما كيعطيوكش دي كيسيون صعابين، ولكن راه الرابور ديالك خصك تكون فاهمو كامل وعارف شنو حاط، بارفوا يعطيك غير شي فيرب نتا كاتبو يقولك شنو قصدتي فيه، يشد لك الديابو تيقول لك رجع ليا لو ديابو 5، شنو كنتي باغي تقصد بهاد لو ديابو، شي حاجه نتا ما شرحتيهاش مزيان في لو ديابوغاما كيعاود يقول لك شرحها ليه، سيتو يعني ماشي شي حاجه. فاش كتكون كدوي نتايا وكتقدم الديابوغاما ديالك الاساتذه عارفين نتا كتكون متوتر عندك لو ستريس، شنو كيديروا غالبا كيحنيو راسهم كيشوفوا في لو رابور، ما كيشوفش فيك، تيقول لك نتا خويا خد راحتك غي دوي مزيان خد راحتك ما نقول لك حتى شي حاجه، داكوغ. كنتمنى نكون دويت على كاع النقط اللي مهمين، ومهم الا كانت شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، بغيتو نرجعوا للغابور نعاود نوريكم شي حاجه في الغابور، لي ريفيرونس كيفاش تقادوهم مقادين، كيفاش ديروا الميزون باج مقاد، لي فوت لي فوتو كيفاش يكونوا في ميم تاي، مهم بحال ندويو غير على داك لي بوين فابل، داكوغ. عندكم شي حاجه اخرى بغيتو ندويها لي عليكم ندويها سي با غراف،
بغيتو ندوي لكم على الماستر كيفاش كيدوز، كيفاش ممكن تدفعوا لي ماستر ديالكم، ندوي لكم على المهم داكشي ديال الماستر اون جينيرال. اي باب بغيتوه قولوها ليا في الكومنتير. فهمتوا شي حاجه هنا قولوها ليا، عندكم شي سؤال قولوها ليا. داكوغ، كنتمنى نكون فدتكم شي شويه واخا طولت عليكم.